قسمت هاي المراي من النص. بدي اجيب نص حبة بطاطا، تمام، وافركها هون على هذا الجزء زي ما انتم شايفين، وبدنا نجرب التجربة نشوفها. هون ما في اشي، وهي معاي انا هاي البخاخة وبدي ارش، اعتبر انه في شتاء. وهون بدنا نرش. لاحظوا كيف الفرق بين الجزء اللي انا حطيت فيه حبة البطاطا، مبين واضح، وهون لا مغبش زي ما انتم شايفين، مبين بالكاميرا. يعني هاي لاحظوا كيف تصير تسكر عندي، وهون هاي بدي ارش بتظل عندي واضحة الرؤية. يعني بشيء بسيط جدا قدرنا احنا نعمل شغلة مفيدة بفصل الشتاء اللي هي للمري، وحتى بتنفع للزجاج الأمامي وللزجاج الخلفي. بتمنى منكم إخواني وأخواتي لا تنسوني بال like، وبتمنى مشاركة الفيديوهات حتى يعم الخير للجميع. وبنهاية الفيديو يا ريت تكسبوا الصلاة على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. والسلام عليكم جميعا.